اللهم حول علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اجعل ديننا دين النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وإسلامنا إسلام المسلمين، وإيماننا إيمان المؤمنين، وصلاتنا صلاة الخاشعين، وأعمالنا أعمال الصالحين، ونيتنا نية المخلصين، وذنوبنا يا الله ذنوب المستغفرين، وحياتنا حياة العلماء، وموتنا بموت الشهداء، وأدخلهم عليهم الجنة مع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. اللهم نور قلوب بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا وأبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في أركان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في أركان وفي كل زمان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في أركان وفي كل مكان. يا الله ذلك جينا ذلك جل الله كنا كربنا الله خدم كنا كربنا تل جل يا الله تقدر ما تل يا الله تيار كنا هدي ما كري الله يا الله هدري والله أركان البشر الله كنا هدي ما كري الله يا الله على رب أمر جنون يا الله والله أركان الزبين والله بسيدنا الله يا الله أركان الزبين بسيدنا الله يا الله بركات বাংলাদেশ সরকারি والله والله মজুর والله গুনাহ খাতে গুনাহ গজি দেবে الله يا الله বাংলাদেশ সরকার والله যত হালাত করি والله তো বিদ্যান কর الله আমিন يا الله হাজর والله দাতরি নসর والله ইবারে রহম করি দে الله আর রব মজুর দি والله যত হালাত করি দে الله আমিন يا الله আর মুদ্দাসফ يا الله বুহারী শরীফ يا الله يا الله بمستقيم والله تعالى قلت والله كي أيام والله نزل الله والله يبارك مستدر الجناح تيما كريد الله آمين يا الله جرامي والله جرام الشفا كريد الله آمين يا الله حضري والله أركان والله مجاهد لك والله حفظ لك إن شاء الله آمين يا الله أركان المجاهد لك حفظ لك إن شاء الله يا الله دشمنت حفظ لك إن شاء الله والله زدهم ساتي بين والله توفيق تنقل إن شاء الله يا الله أركان والله أرسل زمات والله كامل فجنت والله ذلك والله توفيق تنقل إن شاء الله والله زدهم بين والله ساتي أسي والله والله سترار والله جن الله سورة قريد إن شاء الله والله زدهم مجاهد والله أركان الدم والله شهيد يا الله تعالى الوسيلة يا الله